البنات، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. ومع ان شاء الله اليوم معكم واحد بسطيله مالحة ان شاء الله، ويلا نبداو. وان شاء الله بسطيله مالحة غادي نشارك معكم القوام ديالها، وان شاء الله واحد الطويجن ان شاء الله الا قسم الله. المهم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. عندنا في هذه البسيطله المالحه ان شاء الله عندنا فيها جوج ديال البصلات كبارين مشلضين، وعندنا هنايا صدر ديال الدجاج راني مقطعه شرائح، وعندنا هنايا الشامبينيون البيض، وعندنا شوية الزيتون، وعندنا هنايا ال vermicelle المرقد، وعندنا شوية الفرماج، شوية قزبر ومعدنوش، وصوص الصويا واحد شوية. والعطريه هنايا كاينه معنا القزبر يابس، الخرقوم، سكينجبير، شوية البزار، شوية التحميره، شوية العطريه ديال الدجاج. وهانتوما معايا البنات. المهم غادي نشحروا هاد البصله ان شاء الله. وبالنسبة للعجينه ديال هاد البسيطله اللي غنديروها ان شاء الله، العجينة ديما ديال ديما المرقه اللي خدمتها معكم البنات، حيت عاد شاركنا يعني مشاركة هذه جا معكم داكشي علاش ما وليتش بغيت نحطها معكم. دابا غادي نديروا هادشي ينزل وندير هادشي كامل ونتلاقاو ان شاء الله. هانتوما البنات بعد ما نزلت ليا البصله غادي نزيد عليهم هاد الدجاج نقطعه رقيق، غنزيد عليها البنات الصوص ديال الصوجه ثمن واحد المعلقة كبيرة، وغادي نخليه عاوتاني شوية ونضيف التوابل كاملين ان شاء الله. كما نتوما معايا خطوة بخطوة. صدقوني البنات هاد التعميره كتجي رائعة وغزاله تبارك الله، كتجي فنه. انا قلت لكم البنات اللي بغى يدير المذاق ديال الحوت راه يمكن له يستعن غير هكا. الا عند البنات عندكم كروفيت ولا مطحون ولا العطريه ديال الحوت وهذا، زيدوها مع داك شوية ديال القشور ديال الكروفيت، راه صدقوني كيجي المذاق ديال الحوت. انا بغيت نديرهم غير مالحين وصافي، ما بغيتش يعني المذاق ديال الحوت. ها نتوما انا غنضيف قدامكم هادشي، غنضيف معكم هاد التوابل اللي قلت لكم. هنايا الربيع ثمن جوج معلقات كبارين بالربيع، وغادي نضيف هاد العلبة ديال الشامبينيون الابيض، البنات راه درت واحد الفص جوج فصوص ديال الثوم حيت ما قلتها لكمش، درتهم اخواتاتي. وكنتمنىكم البنات تجربوا الوصفات ديالي وتقبلوا على اللي كنقدم لكم وتدعموني في القناة. وشكرا عليكم، شكرا لكم كاملين اللي كيدخلوا عندي، شكرا بزاف بزاف. هانتوما البنات دابا اخواتاتي غادي نرد هادشي كامل يطيب. ملي غادي يقرب يطيب غادي نزيد عليهم داك ال vermicelle والزيتون. هانتوما معايا. هانتوما البنات بعد ما نزل ليا هادشي غادي نزيد هاد ال vermicelle. منين غادي تشحر ليا ثاني غادي ندير عليها داك الزيتون، الفرماج هو التالي. وهانتوما معايا. السلام البنات، هانتوما الطاجين اللي قلت لكم غنشارك معكم ديال البصله ديال الدجاج والزبيب بالبصله. المهم غنحتاجو هنايا، هانتوما راه عندي هنايا شوية د البصله، شي 4 د البصلات ولا، وعندي هنايا قزبر ومعدنوس، العطريه عندي شوية القزبر يابس، شوية المليحه، شوية الخرقوم، شوية ديال سكينجبير، شوية د البزار، شوية البنات ديال القرفه. هنا البنات عندي واحد الليمونه مقطعه، وفي الاخير ان شاء الله غادي نضيفوا الزبيب وهاد جوج فصوص ديال الثوم. دابا البنات غادي نديروا هاد الدجاج ها هو عندي، غنديروا في هاد البانيو وغادي ندير عليه هاد العطريه، وراه مغسوله البنات، محمض بيت في الحامض. المهم دابا غادي ندير له هاد العطريه هادي وغنديرو معكم في الطاجين. صدقوني البنات هاد الطاجين كيجي واعر، نتمنىكم البنات تجربوه وتردوا عليا الخبر. المهم راه عندي انا الدجاج شارب كلشي، شارب الحامض ديالو هذا. دابا يعني غير هاد الشرموله باش نتوما كندخل عليك على خواتاتي حتى بشي حاجة، غير اللي كيجيني زوين راه كنخيركم مع البنات. نتمنىكم حتى نتوما تدعموني، وان شاء الله بكم وبالله بجهد الله نوصلوا ان شاء الله. اللي كيتمنى شي حاجة البنات الله يوفقوا ليها. كنتمنىكم تجربوا هاد الطاجين على حسابي البنات، راه غزال بزاف. انا نخلط هادشي وهانتوما معايا. هانتوما البنات، هاد الطويجن ديالي عزيز عليا، راه عندي قديم هذا البنات، راه جيت هزاه من الشمال. ربي هادي والله الا غزايول ما كنفرطش فيه. هانتوما غنديروا فيه البصله من التحت هانتوما، وغادي نستف هاد الدجاجة البنات، راه شرملته مزيان لحقوا طريقو. هيا ديروا البنات هاد الطويجن وردوا عليا الخبر، هيا كيجي بنه واش من بنه، ما يحتاج لا ما لا والو البنات. والزويته شوية زيت العود وشوية زيت المائدة. نتوما غادي نزيدو البصله من الفوق، والنار مهيله غيديروه ونساو، نقصولو البوطه وخليوه يطيب على خاطر. صدقوني البنات كيجي معلك ومعسل وبنين، واحد البنه خارقة. المهم البنات كنتمناكم تدعموني في القناة ديالي، وباش اللي ما دخلش عندي يدخل ويفعل الجرس باش يوصلو كل جديد. هانتوما البنات دابا غندير الزويته ديالي، شوية ديال المائدة وشوية ديال العود، غنديرو يطيب. منين يقرب يطيب ان شاء الله غادي ندير داك شوية ديال الزبيب قدامكم، وبالصحه والراحة. هانتوما البنات بعد ما الطاجين ديالي راه صافي قريب يوجد، هانتوما قلت لكم ما ديروش الماء حيت البصيله كتطلق الماء والدجاج. المهم على نار مهيله راه ما ديروش فيه الماء. دابا غنضيفوا له هذا الزبيب هذا، كل واحد شنو كيسميه، كاين اللي كيسميه الفاكهة، كل واحد شنو. انا غسلت واحد الكويس وغادي نديرو، وبالصحه والراحة البنات. كنتمنىكم تجربوه، وصافي حتى الشكل النهائي ان شاء الله. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال دوك البسيطلات اللي خدمت معاكم، غزالين البنات تبارك الله. شوفوا التعميره غزاله اللي درناها مالحة هذا النهار. وبالنسبة للطاجين، ها هو الطاجين اللي شاركته معكم، غزال تبارك الله ما شاء الله. كنتمنىكم البنات تجربوه وتردوا عليا بشي commentaire زوين، وبالصحه والراحة وشهيه طيبة.